بعد توقف طيلة فترة جائحة كورونا، يعود المسرح الوطني محي الدين باشطارزي إلى النشاط الفني من جديد. كيشبهني هذاك السيد مسكين، والله انا مرتو في حاله. يا سي المدني. الحاج، طاحت لي فهمي راني الحسين. السلام عليكم. وعليكم السلام، خير ما شكاك ان شاء الله. اليوم فرحنا كي كان الجمهور عاودوا لل théâtre حيانا شويه. بعد فيروس كورونا ينتصر المسرح ويعود المسرح الى الشعب. المسرح سيكون له موعد كبير مع الجمهور ان شاء الله. في الايام القادمه سنقدم انتاجات جديده. العرض الأول استهل بمسرحية شارع المنافقين، موضوع يطرح إشكالية اجتماعية مستمدة من الواقع. يا مدام، يا مدام، انا على حسب ما نعرفك انت عقلك كبير، ما تدخليش في اللعب تاع هادو الزوج اللي كي تشوفي فيهم ما كاين والو بيناتهم. Sûr. كيما sûr الكادي تاعهم عندي. انا اليوم كانت عندي واحد l'énergie sincèrement تاع فرحه تاع اللي وليت الخشبه، ماشي غير انا، كاع الزملاء. مأخوذة من ولا عن فكرة لاقتصادي عالمي معروف يحكي على كيش نقولوا احنا التحكم البنوك في الاقتصاد العام، يعني في العالم ككل، ونوصل للإنسان يفقد إنسانيته ويجري وراء المال فقط. العديد من الشوارع، شوارع المنافقين، لأنه الشعوب صارت رهينة للبورصات العالمية وللتبادلات المالية وللظروف المعيشية. تفاعل الجمهور شغفا بما قدمه العرض المسرحي من رسالات تعكس يوميته، على أمل أن تبقى هذه النشاطات متواصلة طوال الموسم.